احبتي، السلام عليكم احبابنا اصحابنا اصدقائنا في الفيسبوك في كل قارة العالم، في الداخل والخارج، الناس الغربة، تحياتي لكم. اليوم رانا في الشونزيليزي مع اخونا كريم، جانا من سويسرا، ناس القبة، مرحبا بكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم وربي يحفظكم كامل ان شاء الله. خاوتنا السلام عليكم كامل وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ça nous fait un grand plaisir تلاقينا. ربي يحفظك يا خويا. تلاقينا بعمي صالح حبابنا تاع القبة، والله تلاقينا سبحان الله، حاجة ما شاء الله. ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وربي يوفق كل واحد ان شاء الله. ربي يعطيكم ما تمناو ان شاء الله وربي يسقم البلاد و voilà هذه هي اللي نقدروا نقولوها. ça fait plaisir voilà. ناس القبة. السلام عليكم، تحياتنا les Champs-Élysées، ناس الجزائر complet وبالخصوص ناس القبة. واش حنزيدو نقولوا لكم؟ ربي يسقم الاحوال ان شاء الله يا رب. الشباب و les jeunes تاعنا و les jeunes تاعنا، ربي معاكم يا خاوتي، ربي معاكم وربي معاكم وربي يوفقكم ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ان شاء الله. السلام عليكم كريم، رانا مع عمي صالح هنايا من شونزيليزي و ça fait plaisir اللي تلاقينا مع عمي صالح، وراهو البرد هنايا نتوما راكم تعوموا، حنا رانا البرد هنايا، وربي يوفق كل واحد ان شاء الله. والسلام عليكم. ان شاء الله، ان شاء الله نقولوا حاجة بك لخاوتنا اللي في البلاد، ان شاء الله كيما يقول لك يعطيكم الصبر والله يعطيكم ما تمناو، وان شاء الله تسقم البلاد، ان شاء الله تسقم البلاد والله العظيم ان شاء الله. وهذه في خاطر ناس البلاد راهي تعاني، راهي تعاني. اسمع لي دقيقة، ريح كيما روح منا، روح منا بعد شوية على الطريق. ريح كيما راك. جابوا كاش وزير يعقوب. انا كي كنت في المطار هواري بومدين لقيت واحد العائلة مسكينه غاضتني. دوك نوري لك العائلة اللي قالت لي يرحم والديك في كافا وديني، قلت لهم عندي pochette. اصبر دقيقة، اصبر عليا دقيقة ما تقلقوش. عائلة كاع عائلة. لقيت طفل في عمره 10 سنوات يبكي يبكي في جاه ربي، في جاه ربي الدين. الاب ديالو في حاله لا يرثى لها، مريض مريض، عنده هذيك المنحة تاع المعاقين 4000 دينار، واش يدير بها؟ في عمره 50 سنة. اصبر وزق واحد العجوز بطل خرجها، واحد العجوز يا ربي برك ونلقاها. هي حشمت كاع ما حبتش تجي العجوز. يا مسكين اصبر اصبر، جر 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 جر. وهادي يما يا يما كيف وين انتو شي تقولي اي اي. شوف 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 حالتها، شوف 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 شوف. اعطيني بابي مشوار نمسح الدموع، ما قديت ما قديت. اعطيني اعطيني اعطيني. مسكينه شوف حالتها، شوف شوف. دوك نقول عندها سنوات وهي في الجزائر، هل من قلوب رحيمه في وجه ربي؟ حنوا قلبكم تقولوا مسلمين باطل. هاي اللي شوفوا لها حل. عيش عيشي سالمه غانمه، عيشي. طلق غاز، طلق غاز، ديرها مسكينه السرعة. لا لا هذه السرعة يا اللحم كيف واح يطموهم عليه. خليها لا لا. نسلموا على كاع تاع الناس اللي في لندن، وبخصوص ناس ويمبلدن، نسيبي عبد الحق ربي يحفظك، وناس دار البيضاء en général ربي يحفظكم ان شاء الله. وعمي صالح هذا، عمي صالح والله العظيم انسان طيب وربي يوفقه وش متمني ان شاء الله. امين. او يدير حوايج ان شاء الله بزاف بزاف. امين. الله يعاون كل مسلم ان شاء الله. ان شاء الله. عمي صالح شفناه وحبيناه من les vidéos، كي شفناه لهنايا كيما يقول لك en direct. الحمد لله. face à face مع عمي صالح يا خويا ارتحنا وزاد ولانا وشفنا واش راه يدير باش الناس، خاطر كاين ناس لا عمي صالح نقولوها، كاين ناس في البلاد كل واحد واش راه يقول، اللي ما شافت عينه اللي critique، كاين اللي عنده مرض في قلبه يا خويا والله غير مرض. قال لك انت طبيب بكري، انت كي تكبر تبرى، بصح تبرى مريض الله غالب، وحنا واش حنديروا لك؟ وحنا واش حنديروا لك؟ الله غالب. ناس الغربة ربي يوفقكم وربي يهنيكم ان شاء الله، وانتم اللي راكم في البلاد نوصيكم حاجة، دينكم، دعوي الخير تاع الوالدين، اللغة، صنعه فيتكم، ارفد sac à dos ديالك ارض ربي واسعة، الرزق تاعك مخبي، ما خلي لهم البلاد. السلام عليكم. وان شاء الله تطلع لها سيكا، هذه ما ننساهاش كامل. يا خوتي سلام، ربي يحفظكم خوتي، ربي يوحد القلوب، دعواتكم خلوكم ان شاء الله مع اخونا يحشم. les dédicaces الناس القبة وناس la cité بن عمر. ما نساوش خوتنا اصحاب سويسرا، عندي احبابنا تما كيما خونا كريم، كاين ناس بزاف اللي جاو تما، خونا هذاك اللي حمزة اللي ان شاء الله اللي تعذب في الجواز، جا من سويسرا لفرنسا باش يخدموا له الجواز، يعني عيب كرامة الجزائري وين راها راحت، عيب عيب في 2017 مجال الجزائري يجري على laissez-passer وعلى ال passeport بيعطوا له الجواز اللي مديك حتى الدولة، بينما في الدول المتقدمة. يبعثوا له ال passeport تاعو للدار. احنا ما نقولوش كوكب اليابان، كوكب اليابان 3 دقائق خرج جا ال passeport. يا اخي، تعليمه وزارية خرجوها من وزارة الداخلية ووزارة الخارجيه، الجواز استعجالي، emergency passport مطلوب. الناس هذو، الناس اللي في القنصليات يطبقوا القانون. سيد جا من سويسرا لهنا فرنسا بيعطوا له الجواز، يعني والله عيب. ربي يهدي ما خلق. تحياتي لكم، نحبكم، دعواتكم خوتي، ربي يحفظكم، السلام عليكم. السلام عليكم كامل، وخاص صحابي، عندي بزاف صحابي من الحراش، ربي يحفظكم، وناس دار البيضاء كاع، الله يحفظكم. اللي déclaré en douane de l'aéroport HP. آه يا واعر. تحياتنا. كاع الناس وان شاء الله يطلع على سيك. ربي يحفظكم. 48 ولاية خوتي. وتحية كاع الرجال، تحية كاع الرجال. كاع الفرق يطلعوا وحدو، تخاواو، تحابوا. السلام عليكم، هاي. ça fait plaisir الله. ربي يحفظكم.